لما انتوا عايزين تطلعوا الكلب اللي جوايا. ترحم دين امي، ترحم ميتين اللي خلفوا ابويا بقول لك ايه؟ ايوه. انا ملحد على فكره. ما بقول لك انا ملحد، انا ملحد. طب تصدق وتامن بايه؟ لا اله الا الله. قسما بالله العظيم 3 انا ملحد. قسم حياتي قسم حياتي قسم حياتي. اوعى تكون نسيت اني ملحد. يا جماعه ما ينفعش كده وربنا عليا الحرام من دي.